السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا بحضراتكم في درس جديد من كورس الألوان. النهارده يا جماعة إن شاء الله هنتكلم عن الأوف وايت. حضرتك طبعا لما يكون عندك نجاش أو فني دهانات أو كده بتقول له يا اسطى أنا عايز اللون الأوف وايت، تدخل كده مبسوط وراجل مثقف وفاهم، طبعا هو هيبص لك كده يعني إيه أوف وايت؟ الأوف وايت إزاي أنت مش عارف الأوف وايت؟ لو حضرتك أنت اللي مش عارف الأوف وايت. أوف وايت يا جماعة كلمة تكون من مقطعين، أوف اللي هي عكس أون، بتلاقيها مكتوب على مفتاح الكهرباء، المروحة، أي حاجة يعني بتشتغل أوف وأون. وايت اللي هو الأبيض، يعني إيه؟ يعني أنا عايز أخرج اللون من الأبيض. يعني هو ابيض بس هديله ظل من اي لون تاني. ده المعنى العلمي للاوف وايت. فالاوف وايت يا جماعه مش لون، الاوف وايت ده يعني تقدر تقول مصطلح الاوف وايت يعني افتح درجه من اي لون. هديك مثال. شاف حضرتك الكتالوج ده مثلا، اول صفين عندك، اول صفين الصف اللي فوق والصف اللي تحت كل دول اوف وايت، يعني باختصار اي لون بيطلع منه اوف وايت، اي لون تاخد الدرجه الفاتحه منه هي دي الاوف وايت. خلينا يا جماعه نشوف قصه الاوف وايت وازاي هنعمل لون الاوف وايت بطريقه عمليه. ناخد شويه ابيض واخفف ب3 سنتيمتر من الماء. خلينا يا جماعه نبدا باشهر لون في الاوف وايت، والناس مسميه الاوف وايت على اساسه يعني اللي هو البيج او سن الفيل. وانا مش عارف الصراحه هم سموه لي سن الفيل، شافوا فين سن الفيل اصلا؟ المفروض ناب الفيل يعني، بس ما علينا. ده يا جماعه اصفر جملي، تمام، ملاش اي علاقه بالفيل. اصفر جملي ليه؟ لان لونه لون الجمل، يعني انت لو بصيت على الجمل هتلاقي لونه كده بالظبط. في ناس بتسميه اصفر جبلي مثلا عشان لون الصحراء، ما فيش اي مشاكل. تبدأ تضيف كمية قليلة جدا، أنا هضيف يعني نقطة صغيرة جدا لأن الكمية عندي مفيش. أنت طبعا لو هتلون نص بالسلة مثلا بتضيف لها برضه قطرات صغيرة. أنت عايز أفتح درجة من اللون. طبعا يا جماعة بعد ما حطيت قطرتين يا دوب من اللون بتاعي ببدأ أقلب. كده حصلت على اللون أوف وايت من اللون البيج، أو أفتح درجة في اللون البيج يعني، أو سن الفيل، أو اللون العادي، أو اللون السكري، أيا يكن المسميات بتاعته. نعمل منه عينة على الجدار. يا جماعة إن شاء الله نعمل تاني عينة اللون الأوف وايت من الأحمر، أو اللون الروز، أو اللون الوردي، تمام، حسب المسميات في الأماكن المختلفة. هنضيف نفس الحكاية يا دوب نقطة صغيرة على الأبيض بتاعنا. طبعا يا جماعة هو كده المفروض إن الأوف وايت هو كده صح الصح يعني، بس أنا هوريكم عينة منه على الجدار في نص العينة كده، وهوريكم هغمق سنة وهوريكم عينة تاني. تمام، هنرجع نغمق شوية ونشوف. تمام كده يا جماعه، عندنا درجه اوف وايت روز، درجتين، درجه اوف وايت يعني فعلا اوف وايت زي ما قال الكتاب، ودرجه اغمق شويه. يا جماعه نعمل العينه الثالثه والاخيره معانا النهارده من الاوف وايت، الا وهي الرمادي الفاتح او الثلجي زي ما في ناس بتحب تسميه. هنبدا ناخد ده لون اسود يا جماعه، مركز اسود. ابدا اضيف نقطه بسيطه جدا، لازم نكون حريصين مع المركزات الاسود. اضيف يا جماعه مقدار قليل جدا وهلون واشوف لو انا محتاج مثلا اغمق، مفيش اي مشاكل. طبعا زي ما انتم شايفين مجرد نقطه فعطت معايا رمادي، يعني ما عطتش معايا اللون اللي انا عايزه. طبعا انتم شايفين طبعا اللون ادى معايا رمادي. تمام، انا اعمل ايه؟ انا هوريكم عينه من الرمادي ده، تمام، عشان تعرفوا الفرق بينها وبين الاوف وايت الفاتح جدا يعني. تمام، ده الرمادي اللي طلع معانا زي ما حضراتكم شايفين. لو حبيت افتح يا جماعه مفيش اي مشكله، هاخد شويه ابيض، اضيف مقدار من الابيض واقلب واشوف. لا يزال غامق حبتين برضو، يظل غامق من وجهة نظري. عشان كده انا بقول يا جماعه لازم نتعامل بحرص مع المركزات الاسود لانها بتلون بسرعه. هناخد عينه من اللون اللي احنا عملناه، الدرجه الافتح طبعا.
ده يا جماعه لون ثلجي اوف وايت من الرمادي ومن الاسود. ده لون رمادي، تمام، عشان نعرف بس الفرق بين الاثنين. ده رمادي لكن ده اوف وايت، تمام كده. ده لون روز لكن ده درجه اوف وايت من الروز، تمام كده. ده لون يعني بيج، ده انا هعتبره بيج، وانا هعمل لكم الدرجه الاوف وايت منه. هنعمل درجه افتح من اللون ده نخليها تحته زي ما عملنا مع اللونين التانيين. طبعا هنرجع يا جماعه لدرجه لون البيج اللي احنا عملناها في البدايه، وهنبدا نضيف عليها بعض اللون الابيض. مفيش عندك اي مشكله، اللون غامق بتضيف عليه بعض الابيض، حاسس اللون فاتح بتضيف عليه بعض المركز او بعض اللون يعني. وهتبدا تقلب بالشكل ده. لاحظ اللون فتح معانا، عايزين نفتح كمان. هنبدا نعمل عينه يا جماعه من اللون بالشكل ده. طبعا هنلاحظ الفرق بين اللون البيج والاوف وايت بتاعه. ادي اللون البيج وادي اللون الاوف وايت بتاعه، ادي اللون الروز وادي اللون الاوف وايت بتاعه، ادي اللون الرمادي وادي اللون الاوف وايت بتاع الرمادي. يعني الاوف وايت افتح درجه من كل لون. يا رب نكون افدناكم يا جماعه وتكونوا استفدتوا من فكره السلسله الجديده دي ان شاء الله. لو استفدتوا منها يا جماعه ما تنسوش تعملوا لايك، شير، اشتركوا في القناه، اشتركوا في القناه، فعلوا زر الجرس، ونشوفكم على خير ان شاء الله في دروس قادمه والوان قادمه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.